بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات ما شاء الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. سبحان الله. هو السميع العليم. سبحان الله. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا. هو السميع العليم.